اني باقي على طيبة قبل اني باقي اني باقي ما يغيرني زماني اني باقي والله ذا خلق اني باقي والله اني صادق على طيبة قبل اني باقي الله الله سنين ضياني الدار ووفى واحد بي خان ووفى واحد بي خان اني باقي على طيبة قبل اني باقي اني باقي ما يغيرني زماني اني باقي اني باقي على طيبة قبل اني باقي سنين ضياني التعب اوفى واحد بي خان اني باقي اني يا مسافرين يا مسافرين يلا يا مسافرين يلا يا مسافرين انا مسافر الليله خليال ما بيد حيله زمان ضياني ما اريد يضيعك لك عيش بدنيتك شلك بالهموم أنا تعوديت دمعات كل يوم حياتك صافية ما تعرف غيوم عيش بدنيتك شلك بالهموم يا سلام يا تكفى تكفى بلا سبب تزعل وتجرح في الكلام تقلب الدنيا على راسي وتروح لا ماك ينفع عتاب ولا ملام وانا سافر عن عذابك اخ وين اروح تهجر الدنيا وخليها عشانك من هو يستاهل لجل ياخذ مكانك انا مو والهان انا والله مو والهان انا انا دنيا من الوله واحتاجك ابيك انا مو تعبان انا والله مو تعبان انا انا دنيا من التعب راحتها ايديك اخ ماني ناقص حبي ثاني انجرح منه واعاني بلا سبب تزعل وتجرح في الكلام تقلب الدنيا على راسي وتروح لا معك ينفع عتاب ولا ملام وين اسافر عن عذابك اخ وين اروح تجر الدنيا يا عبد الله مكاني وين اسافر لاجل تاخذ مكاني خالد طيب سوت بالك يا خالد تجرح بالكلام ما قدرنا نسوي صدى اشتقت لك لا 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 بالله جالس طرب يا سلام عليك احسن يلا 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 وتجرح بالكلام تقلب الدنيا على راسي وتروح لا سبب تزعل وتجرح
وتجرح بالكلام. تقلب الدنيا على راسي اخ وتروح تجر الدنيا. خليني عاشق منو يستاهل لجل. شوف شوف غن زين والله. خلي الرسام يرسمك والله. بعطيك بعطيك. إن جاتي من غيرك ترى كان هانت، أما تجي منك يا هي قوية. كذبت فيك إحساس وناس قالت، ما كنت أصدق إن حبك خطية. كنت أحسب الدنيا معي توي زانت، واثري معك ازرع شقايا بداية. ما الوم الا نفسي وكيف لانت، مع واحد مثلك وكانت عصية. ان جاتي من غيرك ترى كان هانت، اما تجي منك يا هي قوية. وشوفوا نبي ايش اسمه؟ معرف اخون ما ادري ايش اسمه. يعني يا اخونك عشان تعرف معنى الخيانه. الله. ليه مو راضي تصدق اني معرف اخون؟ كل ذره من شكوكك يا هي تعني للي هانا. وينك؟ وينك؟ أنا ماني دخل. ليتك تلمنياتي والسباب شك وظنون. يعني أخونك. اشتقتلك اشتقتلك اشتقت لك تحت المطر، حنيت لك غصب علي. قلبي مع صوت الرعد كانوا ينادونك. مرت في بالي مثل ومض البروق اللي تمر. بالله وش معنى العمر لو كان من دونك. اشتقت لك تحت المطر، حنيت لك غصب علي. قلبي مع صوت الرعد كانوا ينادونك. مرت في بالي مثل ومض البروق اللي تمر. بالله وش معنى العمر لو كان من دونك. تحاول شيء جنوبي شيء جنوبي شيء. لا هاي ايش رايكم اغني لكم انا؟ هذا الشيء عن الفراق. الف والله والله يا اليوم لا لا حل الفراق حق يا رب. لا والله الا دقت اجراس الفراق. عطني من افراحك ثلاثه واربعه. أما الآن مع المنشد الشاعر المبدع الجميل جدا سياف الحارثي. وش تقول يا سياف؟ دقيقة بلا شل الصوت. ها لا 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 خالد إيه دوروا لي طيب ما عينوه الطيبين. القصيد الزين بادوره وعينه. القصيد الزين بادوره وعينه.
أنا خريجة تجارب وتلميذ السنين والله ما عينتها باردهم زينه والله ما عينتها باردهم زينه يا غش يا يقول الضيقه اللي تواجهني لغاب النهار امسيبها والصدر لين تصبع علي فيني من الشوق ما يكسر شموخ الكبار منها تكاسلت في شربي وفي ماكلي احب الامور تما مثلها في المهار القلب من حبها ما شبع ولا سلي الوصل منها حياه وكذا صدات ماره ولغبت عنها مع عربان كني خلي اما الان مع المنشد المبدع الجميل الذي يبهرنا بصوته الشجي والحنجره الذهبيه عزيز محمد المطير الله يطول عمرك صبحكم الله بالخير ها انا لا لا بدون الات الى سعد ابو علي يا ابو علي صار لا من مرني كنا يستعجل بخطوته لجلي تعداني وجهه وقدامي لكل ما جنى يرد سلم ابوي وسلم جدا كنا خلق مني وكني بعد منك والله ما ادري من اللي يموت بالثاني تبعني طبعاً الفرق يغليه وقدره عنيه وحنا الله ما ادري من اللي يموت بالثاني هنا في فرقة بيغنون الو الصدى ما في غير عندكم هنا اصبر سياف لا عاد يجي هنا يجي عن صوتي صوت اسلم